البنات، اللي بغات شي كريمة تاع الشمس، شي حاجة زوينه، عندك هاد la marque اكسيلين، ماركة زوينة خاصة بالناس اللي عندهم البشرة مختلطه. فيها 50% تاع الحمايه، كتحمي ليك ومزيانه للناس اللي عندهم les taches، البقع السوداء. ولكن البنات، ما يكذبش عليك الواحد، انا غادي تقول لك غادي يحيد لك البقع من اول مرة او ثاني مره. خاصك تداوميها، تستعمليها. مثلا مشيتي بغيتي تخرجي خاصك ديريها، في الدار كنتي حداها في الكوزينة خاصك ديريها باش تحمي لك البشرة ديالك من البقع والكلف. شي حاجة زوينة كنستعملها انا دابا لمدة عامين. انا كنستعمل هذه لان البشرة ديالي مختلطه. بالنسبة للبنات البشرة الحساسة راه كتكون la marque اخرى. المهم نتوما غادي تسولوا فين غادي تلقاوها. غتلقاوها في دروني، في بنات تاع اسبانيا غتلقاوها في دروني، غتلقاوها في parafarmacia، farmacia، كاريفور. المهم بزاف تاع البلايص اللي كاينين فيها، وكاينه في دروني. البنات، انا خديتها بديك 14 اورو، شي حاجة زوينه. وبالنسبة للبنات، كما قلت، اللي كتعاني من الكلف والبقع الداكنه، انا وجهي فيه البقع الداكنه، دوك النقيط، كنستعملها كتصفي ليا البشرة ديالو. ولكن كنستعملها يوميا، مثلا كنت كنطيب حدا الفران، المهم حدا البوطه، ممكن نديرها خارجه. المهم على الاقل كنستعملها ثلاثة المرات حتى اربعة المرات في النهار. فهمتوني البنات؟ انا كنستعمل هاد la marque، اللي بغاتها تمشي تاخدها، زوينة والله الا البنات، كنصحكم بها زوينه. بالنسبة للبنات اللي عندهم بشره كما قلت حساسه، كاينه لا كاينه هي، ولكن خاصة بالبنات اللي عندهم بشره حساسه. la gamme، هاد la gamme شي حاجة واو top، هي والغاسول ديالها كلشي. ولكن اللي بغات تستعمل غير l'écran.